صباح النور، صباح الفل والياسمين. جمعة مباركة على الجميع، إن شاء الله راكم كامل بخير وراكم كامل مهنيين يا رب العالمين. شوفوا لي اليوم هذه التحلية شحال تبان شابة وشحال هايلة. وبلا ما نقول لكم باش نستغلوا الخبز وما نرموش الخبز، قولوا لي برك على البنة. شوفوا فيها واحد البنة بزاف بزاف بزاف، تجي خفيفة وتجي بنينه. Alors نبداو بسم الله. شوفوا عندي 3 حبات بيض، وعندي نص كاس تاع الزيت، ونص تاع حليب، وربع كاس برك تاع السكر، parce que من بعد راح نشربوها. Alors نقصوا في الكمية تاع السكر، ومن بعد نزيد نكمل لكم باقي المكونات. Bon هنايا جبت ال récipient، نجيبو قبل نضربو هذاك البيض. قلت لكم 3 حبات تاع البيض، وانتوما وعلى حسب le plat اللي راح ديروا فيه. انا دوك تشوفوا le plat اللي راح ندير فيه قد منه. ما جاتنيش vraiment عالية، ما حبيتهاش عالية. Alors قلت لكم نضربوا 3 حبات تاع البيض بلا ما نديروا القريصه تاع الملح، parce que حنايا هنايا راه عندنا الخبز يكون مالح. نتوما لا درتوا الخبز المسوس ديروا القرصه تاع الملح. هنا راني ضفت لهذاك ربع الكاس تاع السكر، ومن بعد نزيد الزيت. شوفوا كيفاش راني ندير فيه، غير بشوية نهبط فيه. Alors نهبطوا الزيت هذاك بالعقل، ونقعدوا en même temps رانا نضربوا باش ما نهبطوش l'appareil تاعنا. هالي كما راهم موضح لكم في الصورة بلا ما نقعد ن expliquer. نضربوا كلش مليح، ومن بعد هنا نحبس ال batteur تاعي ونجيب باقي المكونات. واش عندنا؟ عندنا كاس معمر مليح تاع la chapelure، ونص كاس تاع noix de coco، ونجيبو هذاك النص كاس تاع الحليب مع ال paquet تاع الخميره و le zeste. هنا راني درت le zeste تاع القارص، ولا حبيتو ديروا تاع تشينا ديروا تاع تشينا. انايا الحليب كما عودتكم دائما نقول لكم، انا الحليب نديرو بالتناوب، ما نرميش دفعه واحدة. انا فرغت نص كاس تاع la chapelure ودرت ال paquet تاع الخميره، ونزيد نشد هذيك المغرفه الصغيرة كامل ندير الربع تاعها بيكربونات الصودا. كما على بالكم البيكربونات تخفف الحاجة. Alors كيما راكم تشوفوا لهنا زدت شوية تاع الحليب، ومن بعد نزيد هذيك la chapelure. كيما قلت لكم ندير الحليب هذاك بالتناوب، على هنايا نديرو هكايا باش هو اللي يعطينا الخفة. شوفوا تلقاو les recettes، دائما تلقاو les recettes من كل قناة تروحوا تلقاو فيها la recette، بصح toujours les astuces يتبدلوا وكل واحد والطريقة تاعو. حبيتوا تنجح لكم الحاجة ولا تبعوا الطريقة، ماشي غير la recette برك. Alors شوفوا هنايا راني كملت درت كامل هذاك noix de coco، la chapelure ونص كاس تاع الحليب، كملت كلش. نوريكم دوك القوام كيفاش نتحصلوا على القوام، ما تجي خفيف ما يجي ثقيل. ومن بعد نجيب le plat تاعي bien sûr اللي يكون دهنته بشوية تاع الزيت، ومن بعد نفرغ فيه الخليط تاعنا. هاليك شوفوا القوام هنا، نوريكم في القوام كيفاش داير. كما قلت لكم ما يجي خفيف ما يجي ثقيل. وراكم شفتوا هذه واش فيها la recette، ما فيها سميد، ما فيها فرينه، ما فيها مكسرات الداخل، ما فيها حتى حاجة. وصدقوني البنه تاعها ما نحكي لكمش، جربوها واعطوني ردوا لي بالخبر. هنايا شوفوا البيركس تاعي راني دهنته ونفرغها. شوفوا هنايا ما جاتنيش شغل كمية بزافه، بصح ما جاتني خشينه ما جاتني رقيقه، جات مليحة parce que فيها paquet تاع la levure وفيها هذاك ربع مغرفه تاع البيكربونات. هنايا درتها في ال four على 180 درجه. دوك نروح نوجد الشربات تاعنا. انا نوريكم في الكاس تاع السكر. انا كي نروح ندير الشربات دائما ندير الكاس شوية كبير على الكاس اللي خدمت به العجينة. Alors اني درت كاس تاع السكر بزوج كيسان تاع الماء، نخليها 10 دقائق 12 دقيقة، وندير لها شوية تاع la vanille ونطفي عليها. دوك هنا نروحو نديرو الكريمة. عندي زوج كيسان تاع الحليب، عندي زوج مغارف تاع السكر، 3 مغارف تاع فرينه ولا مايزينا، ووحده flan caramel و le zeste وحبيبات تاع الفرماج. انا في الكسرونه كان عندي كاس تاع الحليب والكاس اللي وريته لكم، alors زوج كيسان تاع الحليب، وكما قلت لكم زوج سكر وثلاثة فرينه ولا نشا، ولا تحبوا تخلطوا بيناتهم بين النشا والفرينه. راني نخلط فيهم لهنايا بارد في بارد، نخلطوهم بارد في بارد. كي يبدا يتقال نرمي هذاك le zeste تاع القارص. هنا راني نحيتها كي تقالت نحيتها. جبت قولوا لي ال flan caramel خلطته. كما راكم تشوفوا راهي سخونه، راهي تفور. ومن بعد نزيد هذوك les portions تاع الفرماج. انايا درت 3 حبات فرماج، تحبوا نتوما ديروا تاع les portions ولا كان عندكم تاع الميزان، الفرماج اللي كان عندكم استعملوه. شوفوا صدقوني هاد la crème تجي خفيفة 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 وبزاف بنينه. نخلط كامل باش يذوب هذاك الفرماج. Voilà، كما راكم تشوفوا موضح لكم في la vidéo. ومن بعد تجيبوا récipient ولا اي حاجة تكون شوية واسعه، فرغوا فيها la crème تاعكم ونغطوها ونخلوها تبرد. كما على بالنا بلي ما نقدروش نديرو كريم، اي كريمة ما نقدروش نخدمو بها وهي سخونه. هنا نغطي فيها بال papier film، و bien sûr كما على بالنا كامل لازم كي نغطوها au contact، parce que علاه بعد كون ما نغطوهاش au contact راهي تعرق ومن بعد ديرنا الماء هذاك وتقطر عليها. Alors كي هاي لك هنايا شوفوا درتها في الفريجيدير، شوفوا كيفاش جمدت تكبدت. نجيب الكاس، نص كاس هنا، هذاك عندي نص كاس تاع la crème chantilly. نجيب ال batteur تاعي نبدا نضرب باش نحل كامل هذيك الكريمة، باش نبدا نضيف هذيك la crème chantilly. كيما قلت لكم جات بزاف خفيفة هاد la crème. Voilà هكا نخلط هذيك la crème chantilly ونقعد نطلع فيها حتى تتجانس كامل وتدخل داخل la crème. هنايا بعد ما سقيت هاليك، بعد ما سقيت التحلية تاعي ولا الكيكه تاعي، نجيب هذاك هنا بعد ما بردت تانيك bien sûr، non كنا بردناها déjà، نخلط على بالكم. بعد ما بردت الكيكه تاعنا سقيناها وخليناها بردت باش نديروا لها الكريمة هذيك، ما نديروا لهاش la crème وهي سخونة. Alors j'espère فهمتوني، هنا ما خلطتها لكمش، الكيكه تكون بردت باش نديروا لها la crème هذه. انا من بعد تكتوك هنايا تاني كنزيد نخليها تبرد باش تشد روحها شوية هذيك la crème، ومن بعد باش نزينوها حتى نخلوها تشد روحها la crème وتبرد باش نزينوها. دوك انا نعاود نغطيها ب papier film واحد اخر تانيك ونديرها في الفريجيدير كي تشد روحها bien، parce que انايا هنايا في الليل ما كناش راح ناكلوها. Alors خليتها في الفريجيدير، غلقتها pardon بال papier film ودرتها هكاك تبرد. شتو كي نبداو نهضروا بزاف كيف نبداو نخلطوا. هنايا راني درت لها شوية ال pistache، وانتم المكسرات اللي حبيتو ديروها من فوق للتزيين ديروها. اني قطعت لهنا، راح للمقطع اللي قطعت، اني قطعت هنايا le morceau معاكم باش نوريه لكم. شوفوا كيفاش جات، صدقوني والله العظيم غير جات خفيفة خفيفة خفيفة. دوك نقسمها تشوفوها كيفاش. هاي ليك même le goût تاعها تقول رايح للقلب اللوز، رايح والله ما فهمت le goût تاعها كيفاش راح. تقدروا même هذه الوصفة احتفظوا بها، خلوها لرمضان، توالم بزاف الرمضان للسهرات تاع رمضان، parce que بزاف خفيفة. même كي يجوكم ضياف تندار تمتم، بالك شفتوها هكا المراحل بزاف بصح تمتم ديروها. وهذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله نتمنى تكون عجبتكم، وما تنسوش تخلوا لي un commentaire و j'aime وفعلوا الجرس باش يلحقوكم الوصفات واحد اخرين. ومع السلامة.